قصة حب، ما زلت أحبه، نعم، ومهما أشاحت بوجهها عني فما زلت أحبها، نعم، ولم يأتي وقت أبغضها فيه، مهما تفننت في إغاظتي فهي في قلبي دوما، وكيف لي أن أنساها وهي أعز شيء بالنسبة لي؟ بذلت ذاتي لأجلها، أما هي فحسبت ذلك شيئا رخيصا، لكني ما زلت أحبها. أعطيتها حنان قلبي لتتمتع بدفئه، أما هي فذهبت لتبحث عن الحنان في قلوب الذئاب، لكني ما زلت أحبها. ذقت مرارة الموت لأجلها، أما هي فذهبت لتبحث عن الحياة في وسط الوحوش، لكني ما زلت أحبها. حزنت لحزنها، تألمت لآلامها، وكانت بهجتي في أن أراها دوما سعيدة فرحة، أما هي فذهبت تطلب تعزية من سافك الدماء، لكني ما زلت أحبها. كلما مددت يداي لأمسك بيداها وأقيمها من سقطاتها، أزاحتني بعيدا، مفضلة أن تستند على عصي مليئة بالأشواك من أن تسندها يداي، لكني ما زلت أحبها. أصمت أذناها عن سماع صوت كلمات حبي لها، وذهبت تلتمس تملق هؤلاء الغادرين الذين تحت شفاههم سم الأصلال، لكني ما زلت أحبها. نعم، ما زلت أحبها، وكيف لي أن أبغضها وأنا الذي نقشتها على كفي؟ فمن يمسها يمس حدقة عيني. فلتخبروها أنني ما زلت أحبها، وما زلت أنتظر عودتها. اخبروها، اخبروها أنني في انتظارها، فكيف لي أن أيأس من حبي لها أو أتركها؟ وكيف أنساها وأنا خالقها وصانعها وبارئها، وقد كونتها على صورتي ومثالي؟ قولوا لها: أيتها النفس البشرية، ما زال الله إلهك يحبك.